أهلا بيكم في حلقة جديدة من أفانتيتر. كل الأفلام تقريبا بتبدأ بتأسيس العالم اللي بتدور فيه الأحداث، وبتعرفنا على الشخصيات والمشكلة اللي بيدور حواليها الفيلم. لكن قبل تأسيس العالم ده بيحاول المخرج في أول صورة بتظهر على الشاشة إنه يدينا تلميح بسيط وموجز عن معضلة الفيلم والشخصية الرئيسية، والصورة الافتتاحية دي ممكن تبقى كادر أو لقطة أو جملة بتتقال أو حتى مشهد كامل بيدينا المفتاح اللي ممكن نستخدمه علشان ندخل بيه للشخصية ومشكلتها من أول لحظة. زي ترافيس اللي بيسهر طول الليل في أرق بيراقب العالم حواليه ويراكم غضبه، أو فرانسيس اللي رحلتها في الفيلم هي تحولها من مراهقة إلى شخص بالغ، أو ويلارد اللي بيلاقي نفسه وسط عالم مجنون ومحاط بالدم والنار. والسينما العالمية مليانة بأمثلة كتير للقطات افتتاحية رائعة، وفي الفيديو ده هنحاول نشوف 3 صور افتتاحية من أفلام مصرية نقدر من خلالها نفهم أكتر طبيعة استخدام النوع ده من اللقطات وتأثيرها القوي وعلاقتها بشخصيات الأفلام ونهاية رحلتهم. الصورة الأولى من فيلم خرج ولم يعد. الفيلم بيبدأ بلقطة واسعة للمدينة، بنشوف بعدها لقطتين لآلة ضخمة بتطلع صوت عالي جدا، وبعدها بنشوف عطية وهو بيصحى من نوم مفزوع وبيقوم يكمل روتينه الصباحي لغاية ما يوصل للشغل. كتير من الشخصيات السينمائية بتخوض صراعين في نفس الوقت. صراع ظاهري بنشوفه بيكون البطل مدركه، زي صراع يحيى الفخراني اللي عايز يتجوز وبيدور على شقة، وده اللي البطل بيقوله بوضوح في المشهد ده. ايه اقصى امانيك؟ اتجوز. وايه اللي منعك؟ مش لاقي شقه. وده اللي بيحركه انه يروح البلد عشان يبيع الارض. وصراع تاني داخلي البطل مش بيكون واخد باله منه، لكنه في الحقيقة بيمثل الصراع الجوهري اللي هو محتاج يحله، وغالبا بيكون صراع خفي وليه علاقة بقيمة داخلية أو مشاعر البطل. والصورة الافتتاحية في فيلم خرج ولم يعد بيلمح بيها محمد خان بوضوح إلى مشكلة الشخصية الجوهرية وهو نفسه لسه مش عارفها، وهي وجوده في المدينة بكل ما فيها من ضغط عصبي وضيق في المساحات وعشوائية وضوضاء. ضعف عنه والله يا استاذ. ايه رايك تاخد لك يومين اجازه؟ يمكن اعصابك تهدى ويمكن تلاقي لك حل في موضوع الشقه. عشان كده الفيلم مش بيبدأ بمشكلة البطل الظاهرية اللي هو مدركها، فمش بيبدأ مثلا بصورة ليها علاقة بمشكلة جوازه أو بحثه عن شقة، لكن بيبدأ بمشكلته الحقيقية اللي الرحلة بتجبره يتعامل معاها. وبنشوف عطية في نهاية رحلته وهو في مكان واسع ورحب وأخضر، في صورة مناقضة لكل الزحمة والتراب والدوشة اللي بدأ بيها الفيلم. بداية سواق الأتوبيس بنشوف منبه بيرن في فيلم بتدور أحداثه حوالين حسن اللي بيحاول يسابق الوقت عشان يجمع فلوس الضرايب قبل ما ورشة أبوه يتحجز عليها. الجميل في بداية سواق الأتوبيس إن الصورة الافتتاحية هنا جاية كجزء عادي جدا من مشهد استيقاظ حسن لشغله الصبح، وممكن تعدي من غير ما ناخد بالنا منها، بينما هي في الحقيقة تلميح لعنصر الوقت اللي هيفضل يطارد حسن طول الفيلم. لكن في قراية تانية أكثر مرونة هنلاقي إن اللقطة الافتتاحية الأهم إنجاز التعبير مش بتكون في أول الفيلم مباشرة، وإنما بعد التترات على طول، لما النشال بينط من الأتوبيس وحسن بيفتح الباب ويبص عليه بسلبية من غير ما يعمل حاجة. وهي نفس اللقطة اللي بتتكرر في نهاية الفيلم من نفس الزاوية، لكن ساعتها بينزل حسن يطارد النشال في تصريح واضح بتغير الشخصية خلال رحلتها في الفيلم. وبيظهر هنا الفرق ما بين المشكلة الظاهرية اللي البطل بيكون عايز يحلها وهي جمع فلوس الضرايب عشان الورشة ما تتقفلش، والمشكلة الداخلية الحقيقية اللي البطل محتاج يحلها وهي سلبيته اللي ضيعت الورشة وعجلت بموت أبوه. رومل الألماني وجيشه كانوا داخلين على اسكندرية. الصورة الثالثة من فيلم اسكندرية ليه. والمرسي أبو العباس ما حد كان عارف يوقفهم، وتاني يقول له الجورنالجية في برلين مفتاح مصر في ايدك. بعد التترات والمقدمة اللي بتشرح السياق التاريخي والزمني لاسكندرية وقت أحداث الفيلم، أول لقطة بعدها بنشوفها ليحيى وهو واقف في الكادر ده اللي يوسف شاهين بيجمع فيه بين صورة من فيلم استعراضي وبين وش يحيى للتدليل على طموح البطل وارتباطه الشديد بالأفلام بشكل عام والأفلام الاستعراضية بشكل خاص. ولو دققنا النظر شوية هنلاقي إن يحيى بيبص في الحقيقة لظهر الصورة أو للمكان اللي وراها اللي هو دار السينما نفسها، فليه يوسف شاهين يعمل كده؟ الجميل في اللقطة هنا هو تشابه تقنية تنفيذها بتقنيات الخدع الخاصة اللي كانت بتستخدم زمان في السينما قبل وجود الجرين سكرين والكروما، لما كان بيتم استغلال المرايات والإزاز المرسوم عليهم عشان نشوف الشخصية في مكان أو عالم خيالي.
أو بمعنى آخر كأن يحيى في اللحظة دي في مكان تاني. في فيلم رحلة البطل فيه بتبدأ في اسكندرية وبتنتهي بيه في نيويورك اللي راحها عشان يدرس السينما والمسرح. وكان ممكن طبعا لقطة زي دي تتقسم للقطتين، واحدة بنشوف فيها صورة الاستعراض الغنائي، وواحدة بنشوف فيها تعبير وش يحيى وهو بيبص على الصورة، لكن ده ما كانش هيحقق الارتباط القوي زي اللي بيحصل في الصورة دي. وكونها أول لقطة في الفيلم بعد التترات، فالجمع بين تعبير وش يحيى والصورة بيدينا المفتاح اللي بيساعدنا على دخول عالم الشخصية دي من أول لحظة في الفيلم. وفي نهاية الفيلم بنشوف تكنيك خدع مشابه، وهو تكنيك الباك بروجيكشن اللي استخدمه يوسف شاهين للإيحاء بوجود البطل في نيويورك. وفي المرة دي بنقف مع يحيى نتفرج على تمثال الحرية من وجهة نظره، وبنشوف تعابير يحيى واحنا فاهمين دلالتها وما تمثله بالنسبة ليه بعد ما خضنا معاه رحلته على مدار الفيلم. طبعا مش معنى كده ان كل فيلم لازم يبدأ بالنوع ده من اللقطات، لكن وجود اللقطات الافتتاحية المعبرة دي بيساعدنا على قراية الفيلم بمستوياته المختلفة، وبيساعدنا في نهاية الفيلم إننا نشوف التغير اللي طرأ على الشخصية. وتراث السينما مليان بلقطات افتتاحية رائعة ممكن تشاركونا بيها في التعليقات، وتشاركونا قراءتكم ليها وعلاقتها بالفيلم من وجهة نظركم.